السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم والف مرحبا فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا انا في محل ديال plaquilleur. اليوم الجديد والعوده كيف ديما البنات، داكشي اللي وصيتوني عليه ها هو اليوم معنا. كيف ما كتشوفوا عندنا الانواع والاشكال ديال السنيسلات، عندنا les trios المحبوب الجماهير، شي حاجة اللي top الاكثر طلب، ومعنا les bracelets ديال l'acier الاحمر البنات، ها هو كاين disponible مع خويتمات الانواع والاشكال بواحد الثمن اقل من الجمله. مرحبا بكم اليوم، ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو خفيف ظريف معكم، وغادي نوريكم بصورة واضحة جدا البنات الموديلات، شي حاجة موديلات ديال الذهب البنات. مرحبا بكم والف مرحبا البنات. غادي نمشي سنيسلات الاكثر طلب والاكثر مبيعا اليوم. اجيو تشوفوا معايا سنيسلات ديال l'acier، موديلات غزاله غزاله كتحمق. غادي نبداو معنا هذا الموديل هذا، شوفوا كيفاش كيجي كيحمق غزال غزال l'acier اكيد البنات، بواحد diamant واحد الحجرة كتبري بحال ال diamant البنات. الثمن ديالها 40 درهم. شوف اختي السنيسله ديال ال diamant، ها انت اختي، ها انت 40 درهم فقط اختي، كتبري غير راسها. وبالنسبة للسلسلة ديال الحب اللي كلشي كيحماق عليها، ها هي كاينه معنا اليوم. واحد السلسلة المحبوبة الجماهير كيف ما كتشوفوا اللي كيجيو جوج سناسل في سلسلة اللي كتجي فيه مع diamant اختي. شوفي شحال كي دايرة غزاله، شحال الثمن فقط 40 درهم. وغادي نمشي واحد السلسلة. غادي نمشي سلسلة ديال ال clou، شوفوا شحال غزاله l'acier الاحمر كيف ما كتشوفوا، vraiment غزاله كتحمق غزاله غزاله. شوفوا كيفاش دايرة، كتقصريها وطولها كيف ما بغيتي. الثمن ديالها 40 درهم. شحال غزاله ديال ال clou محبوب الجماهير، vraiment كيجي غزال اللون ديالو l'acier اكيد البنات. عندنا هاد السلسلة اخرى ديال ال clou بالثمن ديالها 40 درهم، 40 درهم l'acier، واعرة بزاف ديال ال clou مع الحجيرات، حتى هي اختي l'acier 40 درهم فقط. يلا السلسلة ديال الخلخال ديال العنق، ها انت اختي ديال Van Cleef l'acier اكيد البنات، كتقصريها وطولها كيف ما بغيتي. الثمن ديالها 40 درهم فقط. l'acier ديال سنيسلا ال Van Cleef، عندنا البيضة وعندنا الحمراء و double face اختي. ها انت اختي يا اما تلبسيها على الكحل يا اما تلبسيها على الابيض، وبالنسبة للحمر تلبسيه يا اما على الكحل يا اما على الاحمر. شحال ما غاديش نقول لكم 100 درهم، غادي نقول لكم غير 40 درهم. على l'acier اختي deux faces. مرحبا بكم والف مرحبا. اختي السلسلة ديال l'acier ديال Cartier، الكل كل كل البنات كيبغيها، كلشي كيحماق عليها، واللي عنده الذهب كيقول لي ضروري بغينا هذه نلبسوها مع الذهب، راه ما كاينش الفرق. شوفوا السلسلة كيفاش دايرة، كتجي l'acier كتجي غزاله، الثمن ديالها 40 درهم فقط. واعرين البنات، موديلات عاوتاني جديدة اختي. شوفوا معايا اول حاجة غادي نهضروا عليها هي السلسلة اللي كتجي فيها diamant اللي كتجي حجيره وحده الاكثر طلب. ها هي اختي راه جات 40 درهم. عرفتوا هذه راه كطير كطير البنات. جبنا لكم الانواع وجبنا لكم الانواع البنات ديال السلسلة diamant كيما كتشوفوا. جبنا لكم وحده، جبنا لكم هذه diamant وفيها جوج حجرات من الوسط، حتى هي حبيبتي 40 درهم فقط l'acier اكيد. السلسلة ديال العظم الاكثر طلب، بعض المرات البنات كتجي وكتجيب كمية وكتمشي دغيا البنات. كيف ما كتشوفوا سلسلة العظم، شوفوا كيفاش كتجي l'acier اكيد البنات، الثمن ديالها 40 درهم فقط. سلسلة الالوان، شوفوا معايا كيفاش كتجي غزاله بزاف l'acier اكيد البنات، الثمن ديالها 40 درهم، كتجي حلوة في اللبسه وتقصريها وطولها كيف ما بغيتي. شوفي معايا هاد السنيسله كحال كتجي غزاله ديال Cartier l'acier اكيد l'acier الاحمر. شوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي غزال كيحمق، الثمن ديالها فقط 40 درهم. شوفوا موديل البنات اكيد حتى هو كاين في الذهب، موديلات كيجيو غزالين البنات، وواحد منهم شوفوا كيفاش كتجي مع الحجرة كتبري غير راسها Cartier اختي. شوفي معايا راها l'acier الثمن ديالها 40 درهم حتى هي. ثلاثة الفروج. الاكثر طلب. شحال ديال البنات ما جبت لكم سلسلة الفروج، ولكن طلبتوها ليا بزاف بزاف بزاف. واحد منهم البنات، شوفوا معايا كيفاش كتجي سلسلة الفروج. كتجي l'acier بطبيعة الحال، السلسلة ديالها شو كيفاش كتجي دايرة عليها بالحجر. عندنا هذا الموديل هذا، وعندنا هذا الموديل هذا اللي كتجي الحجرة ديالو خضيضره. شوفوا معايا موديل كيجي غزال، السلسلة ديالو غليظه. عندنا هذا الموديل عاوتاني حتى هو ديال الفروج بالحجيرات، كيجي طالع. بالنسبة للبنات كطولوهم وتقصروهم كيف ما بغيتو، الثمن ديالهم 50 درهم. راه حنا كن livrer يو جميع المدن المغربيه، فين ما كنتي كنوصل لك la commande حتى للدار. ثلاث الغافينيتي واخا كتخادا كنعاودو نجيبوها تحت الطلبيات ديالكم. شوفوا كيفاش كتجي، مكتوبة فيها غافينيتي، متقونه في الخدمة ديالها وفي الكتابة ديالها. النوع ديالها l'acier بامتياز البنات، خدمة نقية نقية بزاف بزاف بزاف. الثمن ديالها 50 درهم البنات. هادي بهاد la qualité ديالها كتباع 150 درهم، اليوم عندنا فقط 50 درهم فقط، وكتكون مخدومه. شوفوا السمية كيفاش مكتوبه، vraiment qualité ديالها زايدة زايدة بزاف، والثمن اختي ما تلقايش عندنا الزايد في الثمن. هذا المعروف في الذهب بلا ما نهضر عليه بزاف. شوفي معايا و zoomي لي يا اختي على الموديل كيفاش كيجي. هذا البنات تماما كاين في الذهب، راه ما تفرقيش بيناتهم، l'acier اكيد البنات. شوفوا معايا الفان كليف ديالو، الثمن ديالو فقط 60 درهم، كطوليه وتقصريه كيف ما بغيتي. ودابا غادي نمشيو les bracelets trio اختي، الاكثر مبيعا والاكثر طلبه البنات، اللي كيجيو l'acier اكيد البنات كما كتشوفوا. شوفوا معايا، ها انتم هادو القياسات الصغيره. شوفوا معايا الموديلات كيفاش كيجيو، كيجي فان كليف، كيجي زيكزاك، كيجي ال clou، اكيد مع السدادات، دائما مع السدادات الحبيبات ديالي. هادو الثمن ديالهم فقط 100 درهم. شوفوا معايا الموديل 100 درهم، taille ات صغار هادو. هاد اختي taille ات صغار، شوفوا معايا، عرفتي اختي تحلفي عليهم ذهب، اللون ديالهم غزال، ولا عندك حتى الذهب تلبسي معاهم ولا ما كيبانش الفرق اختي. هادو ال taille ات صغار، الثمن ديالهم 100 درهم. l'acier عندنا البلديه، عندنا الرومي، عندنا شكيلات مخلطين. ها اختي شوفي معايا الموديلات كيفاش كيجيو، 100 درهم. شوفي شوفي شوفي، عندنا العامر والخفيف، اللي كيجي مجارجي والخفيف. هذا اللي كيجي العظم بثلاثة بهم كيجيو 120 درهم حبيبات ديالي، ولا بغيتي حبيبتي الواحد الثمن ديالو 60 درهم. وبالنسبة اختي taille ات المتوسطين، l'acier حبيبتي كيف ما كتشوفوا تريو، كيجيو الثمن ديالهم فقط 100 درهم. ثلاثة les bracelets كتاخذوهم 100 درهم. شوفوا معايا هذا الموديل و zoomيو ليا. شوفي معايا هذا الموديل هذا اللي كيجي زيكزاك كامل مع ال clou معظم والفان كليف. شوفوا معايا هذا الموديل هذا شحال كيجي غزال، الثمن ديالهم 100 درهم. هذا ال taille متوسطه، شوفوا معايا 100 درهم حبيبتي. وهذا شوفوا، صوروا لي اي موديل، صيفطوا لنا على الواتساب او جيو عندنا المحل، راه حنا كن livrer يو جميع المدن المغربيه، فين ما كنتي كنوصلوا لك la commande حتى للدار. وديما الجديد عندنا، كتجي عندنا كتلقاي عاوتاني موديلات كل نهار، موديلات مبدله، موديلات شكيلات جداد، كل مرة كيدخل عندنا الجديد. مرحبا بكم والف مرحبا. ها انت اختي شوفي معايا الموديلات متوسطه، ال taille ات المتوسطة كيجيو حتى هما موديلات كيجيو standard، كيلبسوا اي taille البنات كما كتشوفوا 100 درهم. ها انت اختي اللي كيبغي العامر، دائما الاذواق تختلف. هادو كما كتشوفوا الثمن ديالهم 100 درهم. 100 درهم كيف ما كتشوفوا. وهادو البنات اللي كيجيو ثلاثة كيجيو عامرين بالسدادات، الثمن ديالهم 120 درهم، كلشي l'acier. بزاف الناس اللي طلبونا على هاد ال bracelet ات اللي كيجيو عامرين تبارك الرحمن البنات ديال فان كليف. شوفوا كيفاش الخدمة ديالهم، zoomي ليا البنات، عرفتوا راه كيبان ليك الخدمة ديال الذهب. شوفوا معايا كيجي كلها عامر، كيجي البنات فيهم السدادات، اكيد تتلبسوا مع الذهب، راه ما كاينش الفرق. اللون ديال الذهب البنات ديال 18 carats كيف ما كتشوفوا البنات. هادو الا خديتيهم بثلاثة 150 درهم، والا خديتي الواحد غير ب 50 درهم. لالا مرحبا بكم الف مرحبا. كيوطا ديال غافينيتي، شوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي l'acier، موديل كيجي كيحمق، الثمن ديالو فقط 30 درهم حبيبتي. البيات ديالكم بزاف الناس يسولوني وطلبوا لي على هاد les bracelets هادو اللي كيجيو l'acier الاحمر inoxydable. donc كيف ما كتشوفوا البنات، شوفي معايا بالنسبة لهاد l'acier، شوفوا معايا الشكيلات غادي نمشيو واحد. شوفوا معايا هاد الموديل هذا كيفاش كيجي الاحمر، شوفوا l'acier، ها انت اختي شوفوا معايا. شوفوا معايا كيفاش كيجي. La taille standard، كيلبسوا جميع les tailles البنات. شوفوا الميسيكا كتحرك. شوفوا معايا ال 20 livres، ال Cartier، ال 20 livres، ال clou، فراشه، البزيم الغني عن التعريف. هذا البنات كما كتشوفوا ال Cartier، كاين اللي بالحجر، كاين اللي عادي، كاين البنات الفراشه، كاين ال clou مع ال Cartier. شوفوا معايا هانت اختي ال Hermès، شوفوا معايا الفي ال Cartier بالحجر، الميستيكا، الانواع والاشكال. هانت اختي zigzag bracelet البنات اللي كيجيو l'acier الاحمر inoxydable البنات، الثمن ديالهم 60 درهم. الناس اخرين كياخذوهم بالجملة اختي 90 درهم، حنا اختي بال détail كنبيعوهم اختي غير ب 60 درهم. لالا شوفوا معايا الموديل كيفاش كيجي، شوفوا معايا الموديل. هانتوما الفاكلي في انواع العظام اختي. هذا شقيبي يدير به كلشي، هذا راه كيبقى هو هو. ها انت اختي شوفي معايا الميستيكا كلهم نفس la qualité. شوفي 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 اختي هذا الموديل شحال كيجي. هادو 60 درهم لالا، 60 درهم. دابا غادي نمشيو للموديلات الغلاظ. هادي شوفي العظم اللي كيجي simple، جوج عظومه البنات في bracelet، يعني ثلاثة البراسليات في bracelet واحد، الثمن ديالو 70 درهم. هذا البنات اللي كيجي Louis Vuitton البنات، حتى هو الثمن ديالو كما كتشوفوا 70 درهم، كيجي standard. هذا البنات الموديل رائع، l'acier الاحمر البنات الاولاني، الثمن ديالو 70 درهم. وعندنا البنات الغنية عن التعريف ال Cartier بال clou، 70 درهم البنات. يلا بالنسبة لبنات الخواتم، عندنا الاشكال والانواع والقياسات البنات، انواع واشكال ديال القياسات والموديلات، العامر، الخفيف، ظريف، ال mariage، كيف ما بغيتو البنات. هنا الثمن ديالهم، هنا كاين l'acier وكاين l'XP البنات، انواع واشكال، الثمن ديالهم فقط 40 درهم حبيبتي. جميع القياسات كاينه disponible. مرحبا بكم والف مرحبا. جي اختي وتخيري ليا موديلات شي حاجة top البنات. شوفوا معايا موديلات ديال الذهب، تحلفي عليهم ذهب لالا. شوفي معايا البزيم 40 درهم حبيبتي، 40 درهم. تهلاي ليا في راسك اختي، لا ما تلبسي اختي خاتم داير 160 الف ريال، مليون. انت اختي ها هو ب 40 درهم ولابسه ومبدله ليا ومحرحره ليا العدوه. مرحبا بك والف الف مرحبا. شوفوا ال sautoir ديال raffinité، شوفوا معايا la qualité ديالو، شوفوا معايا l'acier مخدومة مزيان، شوفوا معايا الكتبة ديالها كيفاش دايرة متقونه، l'acier الاحمر البنات inoxydable، شي حاجة مخدومة ديال بصح كيف ما كتشوفوا. sautoir الثمن ديالو 100 درهم البنات. شوفوا معايا هذا كيتقادا، كنعاودو نجيبوه، vraiment qualité ديالو روعه ورائعة البنات وما كتحشمش، vraiment واعر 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 بزاف. كيجي مع الجلابه، مع الرومي، مع البلدي، كيف ما بغيتي حبيبتي. في لا حبيبتي كيف ما اختي كنجيبوا لكم les sautoirs، بزاف الناس كيقولوا لنا عافاكم جيبوا لنا سنيسلات. كما كتشوفوا السلسلة ديال raffinité كتجي vraiment غزاله، l'acier حتى هي l'acier inoxydable البنات، شي حاجة مخدومة مزيان وال qualité ديالها روعه وكتبان بحال الذهب. شوفوا معايا كيفاش كدير هذه، كتكسريها وطوليها كيف ما بغيتي، الثمن ديالها 70 درهم. ودابا البنات جينا النهاية ديال الفيديو. كيف ما كتشوفوا عندنا بزاف ديال plaqué or، عندنا موديلات اشكال وانواع، عندنا توينغات، عندنا البنات حتى تنتقبوا حتى الودينات، العيالات المحجبات والغير المحجبات، يعني المراة اللي كتقب لك وديناتك جي مرحبا بك الف مرحبا. بالنسبة les gourmettes عندنا الاشكال والانواع، عندنا البلدي، عندنا سلسلة قصار وطوال، عندنا شكيلات باقي ما وريتهمش لكم، عندنا الماكين ديال 80 درهم مخدومين مزيان مزيان مزيان، عندنا المضام، عندنا السناسل البلدي. اللي بغيتو البنات جيتو، الا جيتو عندنا او بغيتو هكا راه كنوريكم كل فيديو كيكون جديد. مرحبا بكم والف مرحبا، نهاركم مبروك حبيبتي ومرحبا بك لاله. محلك هذا وحنا راه كنديروا التوصيل جميع المدن المغربيه، والنمره دائما كتلقاوها في اول تعاليق. مرحبا بكم، السلام عليكم، نهاركم مبروك، bye bye.